السلام عليكم اخواني التلاميذ اخواتي التلميذات، مرحبا بكم. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو الدرس ديال المنطق لا لوجيك. دونك غادي نشوفوا لي غروند لين اللي عندنا. دونك قلنا هنا كاين غنديروا واحد لانتروداكسيون غادي نشوفوا يعني شنو هو لا لوجيك، كيسكو لا لوجيك، شنو هو لوبجيكتيف ديال لا لوجيك. غنشوفوا لا بروبوزيسيون يعني بالعربيه هي غنحاول نديرو غير لا تراديكسيون هنايا حيت الناس ديال العربيه تا هما ربما يكونوا انتريسي بهذا الشيء. دونك بالنسبه لا بروبوزيسيون هي بالعربيه عباره غادي نشوفوا طابل دو فيريتي او اربر دو فيريتي، يعني جدول الحقيقه او لا شجره الحقيقه. دونك غادي نقولوا لنا جدول الحقيقه، وهنا غنديرو شجرة الحقيقة. هنا غادي نشوفو لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون. دونك هنايا بالعربية هي نفي عبارة. غادي نشوفو تاني لا كونجونكسيون دو بروبوزيسيون هي عطف عبارتين. شنو المقصود ديالها؟ يعني عندي واحد جوج ديال العبارات كنقول هاد العباره وهاد العباره، يعني العطف ديالها. هنا ديجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. الوغ ديجونكسيون دو دو بروبوزيسيون كنعني بها فصل عبارتين، يعني عندي هاد العباره بي او كو. لامبليكاسيون كنعني بها استلزام، يعني بي امبليكو يعني بي تستلزم واحد كو، يعني كتأدي لنا لواحد معنى اخر. ليكيفالونس يعني التكافؤ، يعني واحد العباره متكافئه مع عباره اخرى، يعني عندهم نفس لا فيغيتي. حنا غنشوفوا هادشي، غير كنحاولوا نترجموا هادشي باش حتى الناس ديال العربيه يكونوا متبعين معنا. لي فونكسيون بروبوزيسيونيل هذه كتسمى الداله العباريه. غنشوفوا شنو هي. لي كونتيفيكاتور هادو كيتسموا مكممات. لي لوا لوجيك القوانين المنطقيه، هما لي لوا لوجيك. هنا لي ريزونمون لوجيك يعني غنقولوا التحليلات المنطقيه، يعني هنا غنشوفوا لي ديمارش شنو هما لي ريزونمون اللي كاينين اللي غادي يمكن لينا نخدموا بهم. دونك هنا غادي نبداو على بركه الله بالنسبه لابارتي الاولى اللي هي لانتروداكسيون. هنا في لانتروداكسيون غادي نشوفوا شنو هو لوبجيكتيف ديال المنطق ديال لا لوجيك. لا لوجيك سي raisonner correctement، يعني خاصني مثلا انا devant une situation donnée، une situation de problématique donnée، خاصني نعرف كيفاش يعني نغيزوني كوريكتومون. دونك يعني لو ريزونمون خاصها تكون كوريكت. convaincre un destinataire دائما في نفس لا سيتوياسيون، يعني بور كتقنع واحد المتلقي دوفون واحد لا سوليسيون. مثلا تعرضت عليك واحد الوضعيه دوني، او واحد المساله دوني انت حليتيها، خصك كيفاش تقنع داك لو ديستيناتير، داك المتلقي، كيفاش تقنعو كو سوا ريسبونسابل ديالك او لا كوليك ديالك او لا مثلا الاستاذ ديالك او لا، المهم دوفون واحد لا سيتوياسيون يعني خاصك تعرف كيفاش يعني هذاك المتلقي كيفاش تقنعو، كيفاش حتى هو يقتنع بالفكره ديالك وتعجبو الفكره ديالك، يعني بور فوندر واحد لو برودوي ديالك كيفاش تقنعو. دونك هذا هو الهدف من المنطق. bien rédiger la solution d'un problème donné. انت دابا لقيتي لا سوليسيون، ولكن خاصك تعرف كيفاش تريديجيها. يعني لا ريداكسيون اللي خاصك دير ديال هذيك لا سوليسيون
خاصها تكون بيان اوردوني، خص يكونوا داكشي ايطاب بار ايطاب، يعني يكونوا داكشي بيان كلاسي، لي زيتاب يكونوا غاديين كلاسي، اون دي كيل سون كلاسي لوجيكمون، خص يكونوا لوجيك، يعني باش هذاك المتلقي يقدر يتبع معاك لي زيتاب، يعني هذه كتعطينا هذه وهذه كتعطينا هذه، وبيسكون هذه دونك عندنا هذه الى اخره الى اخره. دونك حنا باش يمكن لك يعني بور بيان ريديجي لا سوليسيون دان بروبليم دوني. دونك حنا دابا غادي نشوفوا لي تيب ديال لا لوجيك. بيان سور هنايا غنتفوكاليزاو اونيكمون على لا لوجيك ماتيماتيك، مي قبل من هذا الشيء غادي نشوفوا كنقولوا ان لا لوجيك كاينين فيه بزاف الانواع. دونك غادي نقولوا مثلا كاين لا لوجيك كي ديبون دو طون، غنقولوا لوجيك كاين واحد لا لوجيك qui dépend du temps. Voilà. هنا غنشوفوا في هذا المثال نعطيو ان اكزومبل ديال لا لوجيك كي ديبون دو طون، يعني واحد ليفينمون ولا واحد لا سيتوياسيون كتكون مثلا عندها واحد الخاصيه دوني في واحد لو طون، من بعد كتبدل، من بعد ما كتبقاش عندها هذيك نفس هذيك الخاصيه، يعني ما كتبقاش. يعني on dit qu'il s'agit d'une logique qui dépend du temps. مثلا غادي نقولوا مثلا بالفرنسي غنقولوا واحد المساله، غنقولوا مثلا لو ميتر، un exemple, le maître et le maître de l'esclave. Le maître et le maître de l'esclave. هذا نقولوا واحد المبدا دوني في واحد الفتره زمنيه، نقولوا تي ان مثلا. من بعد هذا المبدا هذا ابخي واحد الفينومين نقولوا ريفولت، يعني ثوره مثلا ريفولت. هادشي مثلا عرفاتو في التاريخ ديال اوروبا، كانت الكنيسه، كانت الكاثوليكيه الى اخره. دونك كان لو ميتر اي لو ميتر دو ليسكلاف. من بعد باللي جات الثوره ديال البورجوازيه، الثوره الصناعيه الى اخره، ولات تبدلات المفهوم، تبدل غيولي مثلا نقولوا ليسكلاف اي لو ميتر دو ميتر، يعني المفاهيم تبدلات هنا في واحد لانستون، في واحد لو طون تي دو صافي. دونك عندنا هذا il s'agit d'une logique qui dépend du temps، ماشي لا لوجيك ماتيماتيك. دابا غنشوفوا لا لوجيك ماتيماتيك اللي هو اللي غادي نركزوا عليه، هو اللي غادي نتفوكاليزاو عليه. نقولوا لوجيك ماتيماتيك. في هاد لوجيك ماتيماتيك مثلا كاين دي زانفورماسيون ما كيتبدلوش كي سوا لو طون. نعطيو على سبيل المثال غنقولوا مثلا ناخذ واحد اكزومبل، ناخذ مثلا 8 بلس 5 ايكالا 13. مثلا عندنا نقولوا 8 بلس 5 ايكالا 13 مثلا اون لون 2020. مثلا في 2020 عندي 8 بلس 5 ايكالا 13 ياك. 8 بلس 5 واش غادي تتبدل؟ نو، ايكالا 13 اون لون 2030 مثلا. دابا 8 بلس 5 ايكالا 13 غتبقى 8 بلس 5 ايكالا 13، دائما نفس المعلومه ديما كتبقى ما كتبدل ان شونجا. دونك هنا كنهضروا على لا لوجيك ماتيماتيك. من بعد غادي نشوفوا، غنكونوا سالينا دابا لانتروداكسيون، غنشوفوا بروبوزيسيون. شنو هي une proposition؟ Une proposition, la définition ديالها est une phrase mathématique ou là énoncé، نسميوها énoncé mathématique ياك، qui peut être vrai، اللي كنا كنهضروا على une phrase vrai ou fausse. بمعنى
دابا انا مثلا عندي واحد لا بروبوزيسيون نشرح لكم هذه. دابا لا بروبوزيسيون شناهي؟ هي واحد جمله رياضيه اللي عندها جوج ديال عندها واحد المعنى، كيكون عندها واحد المعنى. هذاك المعنى يا اما كيكون صحيح او خطا. ما يمكنش نهضروا على واحد الحاجه اللي ما عندها لا معنى لا صحيح لا خطا، والا كنهضروا على ما كنبقاوش كنهضروا في المنطق. نعطيو اكزومبل باش نفهموا المساله هذه. دابا غادي نجي غنقول لكم انا مثلا 7 بلس 4 7 plus 4 égale à 3. Ça, c'est une proposition. 7 plus 4 est égal à 3. C'est une proposition. Mais elle est fausse. Donc, on va dire en gros proposition. Proposition fausse. On dit maintenant, on dit maintenant, bon, on dit maintenant 3 supérieur strictement à 0. 3 supérieur strictement à 0. C'est une proposition, mais elle est vraie. Proposition vraie. نقدر نعطيكم دي زيكزومبل ديال شي حاجه اللي ماشي بروبوزيسيون. ماشي بروبوزيسيون. مثلا نقولوا مثلا كنجيو وهذا الشيء كيديروا هاد لو جون ديال لي زيرو كيرتكبوه الدراري بزاف. كنجي مثلا كنكتب مثلا ا بلس بي مثلا لو تو كاري. كيجي كينقص السطر كيكتب هنا ا او كاري بلس 2 ا بي بلس بي او كاري. ما كيدير لا ايكال حتى شي حاجه. هذه ما عندها حتى شي معنى وهذه حتى ما عندها حتى شي معنى. ولكن بخلاف ملي كنقول ا بلس بي لو تو كاري ايكال هذه كتكون عندها واحد المعنى. دونك انا بحال هاد ليكزومبل هادو كنكتبوه كنجيو كندويو مثلا شي واحد عداوي كيجي كيقول لك مثلا ستيلو مسؤول واحد ستيلو. كيجي مثلا كيقول لك مقلمه لاتروس شكاره مثلا مدرسه قسم. يعني كندويو. دونك هاد لو جون ديال لي فراز ما كيكون عندهم لا حتى شي معنى. ما كيكون عندهم حتى شي معنى. دونك ماشي اون بروبوزيسيون. اون بروبوزيسيون خاصها تكون واحد لا فراز ماتيماتيك يا اما عندها واحد جوج ديال لي سونس يا اما فغي ولا فوس. هذا هو المعنى ديال لا بروبوزيسيون. دابا غنشوفوا شنو هي طابل دو فيريتي و اربر دو فيريتي. دونك انا اون بروبوزيسيون قلنا اون بروبوزيسيون سي اون فراز ماتيماتيك كي بو اتر فغي و فوس. بمعنى ان مثلا جو نوت شاك بروبوزيسيون جو لو نوت بي يا اما كنوتي بي ولا كيو ولا ار. هادو كلهم سي دي بروبوزيسيون. دونك انا هاد لا بروبوزيسيون عندها دو شوز. عندها دو سونس يا اما فغي يا اما فوس. دونك هذه هي l'arbre دو فيريتي. arbre دو فيريتي بالنسبه لبي. كنقدروا نديرو طابل دو فيريتي اللي هو هذا. ندير مثلا بي ها هي هنا. بيان سور هنا عندي غير وحده. دونك كندير هنايا فغي فو. كيجي كيكتب طابل دو فيريتي هو هذا. طابل دو فيريتي ياك هو هذا. وفين اللي كنديرو اربر دو فيريتي. مثلا سيبوزو عندي انا ثلاثه. عندي انا مثلا نقولوا عندي دو بروبوزيسيون. بغيت نديرو في طابلو. بعدا قبل ما نديرو في طابلو غنشوفو لاربر دو بروبوزيسيون باش نفهموها مزيان. كاين اللي كيدير في بلاصه هذيك فغي كيديرها هي 1 وكاين اللي كيدير فوق هي 0. سي لا ميم شوز. حنا كنديرو فغي وفوق ماشي مشكل. غنقولوا مثلا بي عندنا مثلا بي كيو دو بروبوزيسيون. غنقولوا انا مثلا بي عندي ها هي فغي فوق. هنا غادي نقول انا مثلا غندير هنا بالنسبه لا بروبوزيسيون كيو حتى هي عندها جوج ديال الحوايج. عندها يا اما فغي ولا فوق. هنا ثاني يا اما فغي ولا فوق. دونك انا عندي واحد لاربر دي بروبوزيسيون لاربر دو فيريتي ديال دو بروبوزيسيون بي اي كيو. هنا ولي باش ندير انا نكتب هكا كندير طابل دو فيريتي اللي فيه جوج. كندير بي ها هي وكندير كيو. فوالا. دونك انا نورمالمون عندي هنا بي شنو هي عندي فغي فوق. دونك انا عندي فغي فوق. دونك انا عندي هنا باش تفهموا هادي مزيان. دونك هنا نورمالمون كنقول فغي
فغي فغي فو. دونك فغي كتعاود جوج مرات، كندير هنا فغي فغي فو فو. كنجي هنا كندير ثاني هنايا كو، كندير هنا فغي فو فغي فو. سي بون. دونك هذا هو لا طابل دو فيريتي يكوريسبون هاد لاربر دو فيريتي. من بعد غنبقاو ديما نستعملو لا طابل دو فيريتي اي ابخي غنبداو نستعملو اونيكمون لي بروبريتي. ناخدو مثلا 3 بروبوزيسيون باش تفهموا مزيان. ناخدو 3 بروبوزيسيون. 3 بروبوزيسيون عندي نديرو هنا باش يكون عندنا اتساع. غنقولو مثلا عندي هنا بي، ها هي عندي هنا فغي فو. غنجي غناخد مثلا اون دوزيام بروبوزيسيون غنسميها كو، ها هي ياك. دونك عندي هنا كو، ها هي غنقول هنا فغي فو. هنا تاني فغي فو. هنا ناخد تاني اون بروبوزيسيون ار، ها هي ار، درنا ار، درنا ار، فوالا. دونك غتعطينا هنا فغي فو فغي فو فغي فو، هنا فغي فو. الوغ هنا بالنسبه لهادي، بالنسبه لهاد لا بروبوزيسيون بي، بالنسبه لهادي الا كانت فغي، شحال من وحده عندي هنا؟ فغي واحد، فغي فغي فغي، ها وحده، فغي فغي فو، ها جوج ياك. ثاني هنا فغي فو فغي، ها ثلاثه، فغي فغي فو فو، ها ربعه. دونك كيكونوا 4. دونك هاد 4 هادو كلهم يكوريسبون هاد لا فيغيتي هادي. انسي دو سويت. دونك هنا جو بريفير اننا نديروها سو فورم دون طابل دو فيغيتي. مي سي لا ميم شوز، غير هي كيف كنا اون ادوبت، قلنا اون ادوبت هاد لا طابل دو فيغيتي. بي كيو ار، غنقولو مثلا عندي هنا فغي، شحال من مرة عندي هنا نديرو حيت ما يبقاش ليا ليسباس، ماشي مشكل. وهنا نديرو نحاولو نديرو شوية اتساع شوية هنا باش تبان لينا. وهنا غنديروها 4 فوا، فغي واحد جوج ثلاثة 4 فو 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 فو، فوالا. عندي هنا تاني غندير هنا فغي فغي فو فو فغي فغي فو فو، ونجي هنا ديت هنا فغي فو فغي فو فغي فو فغي فو. دونك سي لا ميم شوز، يا اما كنكتب هادي ولا هادي. صافي سي كلير. دونك هادشي اللي هادوما لا طابل دو فيغيتي ولا لاربر دو فيغيتي. دابا غنشوفو لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون. غنقولو هنا اون ا بوزوان دون بروبوزيسيون، نقولو سوا بي اون بروبوزيسيون. ملي كنقولو اون بروبوزيسيون سا فو دير عندها واحد لو سونس يا اما فغي ولا فوس. الوغ هنا غنقولو لا نيغاسيون ديال هاد بي نوطي نون بي، كنكتبو هادي كتسمى نيغاسيون. هادي لا نيغاسيون دو لا بروبوزيسيون بي، دو لا بروبوزيسيون بي. كاين اللي كنديرو هكا اولا كنديروها بحال هكا، مي جينيرالمون كنكتبوها بحال هكا، كنديرو اون ادوبت هاد لا نوطاسيون هادي. هاد نون بي هادي كنقولو فغي فغي lorsque P fausse. وهادي fausse lorsque P vrai. هنا كنقدروا ندويو على لا طابل دو فيغيتي ديال هادي. دونك هنا نقدروا نديرو مثلا طابل دو فيغيتي ديال هادي، نقدروا نديرو هنا بي، نديرو هنا نون بي. هنا بيسكو عندي غير وحده، دونك كندير هنا فغي فو، هنا كندير فو، كندير هنا فغي. دونك هادي هي لا طابل دو فيغيتي ديال لا نيغاسيون دون بروبوزيسيون. دابا غنشوفو conjonction de deux propositions, disjonction de deux propositions. غنقولو soit P et Q, deux propositions. كندوي على لا كونجونكسيون هي اي. دونك هادي غنقولو هنا هي هادي لا كونجونكسيون سي اي، وهنا لا ديجونكسيون سي او. دونك كنجي هنا كنكتب، نديرو بلي نوتر كولور باش تبان لينا.
كندويو على P et Q. C'est la conjonction de deux propositions. Donc, هذه كنقولوا هذه إمتى كتكون vrai si P vrai et Q vrai. ثاني نفسها كتكون كنقولوا fausse si P fausse وحده فيهم غلطة fausse ou Q fausse. داكوغ. دونك هنا بحال دابا انا مثلا غادي نقولوا مثلا نعطيو ان اكزومبل باش نفهموا هاد المسألة هادي. كنجيو كنقولوا مثلا عندي 2 plus 5 égale à 7 et 4 مثلا inférieur strictement 0. كيف كنقولوا الدرجه ديالنا حنا هاد الهضره كامل عندنا حنا هاد الهضره كلها غلطه. علاش؟ لحقاش وحده فيهم غلطه. الا كانت وحده غلطه دونك هادي كلها فوس. اون بروبوزيسيون كي فوس. ميمكنش تجي تقول لي 2 plus 5 égale à 7 و4 صغر من صفر. ميمكنش. دونك هنا نقول لك انت راك يعني غلطه. الهضره اللي قلتي راها فوس. دونك هادي سي اون بروبوزيسيون كي فوس. اما باش تكون هادي فغي خصهم يكونوا لي دو فغي. خصها تكون بي فغي وخصها تكون كيو فغي. غنجي مثلا نهضرو ثاني على لا ديسجونكسيون. ندويو ثاني على لا ديسجونكسيون بي او كيو. بي او كيو هادي وقتاش كتكون فغي si P vrai ou Q vrai. وحده فيهم كافيه. الا كانت وحده فيهم فغي راها لا ديجونكسيون ديالهم بجوج الي فغي. فوس وقتاش كتكون فوس si P vrai et Q vrai. نو فوس si P فوس بجوجهم خصهم يكونوا غالطين. P fausse et Q fausse. دونك هنا العكس ديال هادو. دونك انا مثلا غنقولو ملي غنجي غنكتب مثلا 4 plus 9 مثلا ايكالا 13. 4 plus 9 ايكالا 13. كنجي كنقول مثلا او موان 3 سي بلوس ستركتومون 0. دابا هاد الهضره اللي قلت كامله صحيحه. علاش؟ لان كنقول لك 4 plus 9 ايكالا 13 و موان 3 سي بلوس ستركتومون 0. انت تخير لي صحيحه. دونك انا هاد الهضره كامله اللي قلت راها صحيحه. 4 plus 9 ايكالا 13. باغ كونطخ ثاني انت غتكون غلطه الا كانوا لي دو غالطين. الا مثلا غنجي غنقول لك انا مثلا 7 انفيريور ستركتومون 0 و 9 مثلا ايكالا 3. لا هادي ولا هادي بجوجهم. هادي كلها غلطه بجوجهم حيت هادي غلطه وهادي غلطه. دونك اون بروبوزيسيون لا ديجونكسيون امتى كتكون فغي الا كانت وحده فيهم فغي وامتى كتكون فوس الا كانوا لي دو فوس. هنا دابا غادي نشوفو لا طابل دو فيريتي ديالهم بجوج. دونك صافي باش تكون لكم فكره مزيانه. لا طابل دو فيريتي غنحاولو هنايا وهنايا غنقولو طابل دو فيريتي غنديرو لا بروبوزيسيون Q. ها هي لا بروبوزيسيون P. ناخدو P الاولى وناخدو Q ياك. كنجي كناخدو P او Q. P او Q نسبقو P اي Q هي الاولى. P اي Q عاد كنديرو ثاني P او Q. فوالا. هنا غنجيو نقولو عندي هنايا vrai vrai faux faux vrai faux vrai faux. Donc قلنا هنا P et Q. Donc vrai et vrai c'est vrai. Vrai et faux c'est faux. Faux et vrai c'est faux. Faux et faux c'est faux. حسب لا ديفينيسيون اللي دوينا عليها. P او Q. Vrai ou vrai c'est vrai. Vrai ou faux c'est vrai. Faux ou vrai c'est vrai. Faux ou faux c'est faux. C'est bon.
دونك هنا كيف دوينا دونك هذا هو لا طابل دو فيريتي ديال لا كونجونكسيون وديال لا ديجونكسيون دو دو بروبوزيسيون. ودابا نشوفوا لامبليكاسيون اي ايكيفالونس. دونك هنا غنقولوا soit P et Q, deux propositions. نشوفوا شنو هي لامبليكاسيون. دونك هنا لامبليكاسيون اللي كنعني بها كنوطيها بحال هكا. شنو هي هذه؟ هي نون بي او كيو. تو سامبلومون l'implication P implique Q هي non P au Q. عقلوا عليها. دونك هي هذه. l'équivalence هذه كنقولوا هذه سي l'implication. شو دابا l'équivalence؟ l'équivalence شنو هي؟ l'équivalence هي la proposition P implique Q et la conjonction Q implique P. هذه l'équivalence P implique Q, P équivalent Q يعني P implique Q et Q implique P. غادي نحاولوا نديروا لا طابل دو فيريتي ديال نون بي او كيو. دونك هنا غنقولوا مثلا لا طابل دو فيريتي غنديروا مثلا بي ونديروا لو كيو ياك. دونك pour avoir l'implication j'ai besoin de non P. ندير non P هذا كندير هنايا non P au Q. هاد non P au Q هي قلنا هي P implique Q. فوالا دونك هنا عندي هنا قلنا vrai faux هنا غندير هنا vrai faux. دونك عندي النون ديال هذه قلنا لا نيغاسيون شفناها. دونك هنا تعطيني فو، غتعطيني هنا فو، غتعطيني هنا فغي، وغتعطيني هنا فغي. عندي هنا قلنا نون بي او كيو. دونك عندي نون بي او كيو هي هذه. دونك هذه وهذه غتعطينا سيدي فغي. هذه فو او فغي سي فغي، فو او فو سي فو، فغي او فغي سي فغي، فو او فغي سي فغي. شنو كنلاحظوا؟ وقتاش كتكون عندي لامبليكاسيون الي فوس، وقتاش كتكون هذه الي فوس. كتكون هذه فوس الا كانت عندك هاد بي فغي، الا كانت بي فغي و كيو فوس. داكور و كيو فوس. وي سا سي حنا ميم في لا في كورونت ديالنا مثلا كنقولوا واحد التلميذ مثلا si je travaille bien je réussirai. ما يمكنش انا مثلا انا خدمت وما نجحش، حيت الا خدمت وما نجحش ça veut dire que l'implication elle est fausse. D'accord. Par contre الا كانت لا بروبوزيسيون فوس دونك هنا كان ممكن ينجح. يعني si je ne travaille pas كاين مثلا واحد ما خدمش ونجح، دونك هنا لا بروبوزيسيون هاي الا كانت فوس كتكون l'implication كتكون vrai. إمتى كتكون لامبليكاسيون كلها فوس؟ إلا كانت عندي لا بروبوزيسيون فغي يعني لا كونديسيون كاينة، عندي لا كونديسيون كاينة ولكن النتيجة ما كايناش، ما يمكنش. دونك هذه الحاجة اللي كنقولو حنا ما يمكنش. دونك سي لا بروبوزيسيون كي إلي فوس. صافي. غنشوفو تاني ليكيفالونس. نشوفو نديرو على شكل ان اكزرسيس. نخليها لكم الفيديو بروشان ان شاء الله نديرو لا كوريكسيون ديالو باش نختمو به. صافي. غنقولو مثلا اكزرسيس، نديرو هنا اكزرسيس، غنجيو نقولو دريسي لا طابل دو فيريتي، لا طابل دو فيريتي de P équivalent à Q. غنجيو هنا نقولو que remarque-t-on. شنو كنلاحظو؟ كي نحط لا رومارك غادي تلاحظوها. صافي. دونك نكملو كنكونو كملنا هاد المهم هاد لابارتي هادي. دونك اللي بقات لينا غادي ان شاء الله بالنسبه لا بروشين فيديو غادي نديرو لا كوريكسيون ديال هادي. من بعد غادي نشوفو شنو هي لا فونكسيون propositionnelle, وشنو هما لي كونتيفيكاتور universels et quantificateurs existentiels.
غنشوفوا شنو هما لي لوا لوجيك وغنشوفوا لي ديفيرون تيب ديال لي ريزونمون لوجيك. تبارك الله عليكم. الى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع لي كوليك ديالكم. بون كوراج. السلام عليكم.